1 2 3. وردة حمرا وقلب الحب، حبنا يبقى وللأبد. خلاص، تكلمت عنه، اقعد اعيد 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 وافهم وابرر، خلاص تعبت. مو بحالة هذه، مو بحالة. ما لكم دخل، انتم ما لكم دخل في وجهي، انطموا. كل ما اريد اقبل عذر ما اشوف. حاج حاج، انا تعبانه، حابه اقعد مع حالي، انا عندي حاله اكتئاب اكتئاب. يقولون اهلك خوش رباك تربيه، طبعا ترى اهلي ما ربوني، اني زوجتي ربتني، لان انا عمري 16 سنه وتزوجت وهي اكبر مني ب5 سنين، هي اللي ربتني. عمي، كفيلكم الله، هي اللي ربتني زوجتي، لا خلفت لا على امي ولا على ابويا، انا زوجتي هي امي وهي ابويا. ابو شخة ابو شخة ابو شخة ابو شخة ابو شخة ابو شخة. خلاص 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 خلاص. تريدون نرجيلة؟ شو تريدون؟ يا چاي حب؟ دلي دلي، صلاة القبولة. ناس عبالها أنا قاعدة أراقب بيها، وناس عبالها دا أحكي عليها، وناس عبالها إنه أنا قاعدة أفكر بيها، وأنا والله ما قاعدة أفكر غير بس إنه أنا شلون أصلا ما أدري. تعبان شمالك ومرك. قصرتي يا كميلة، مشكورة. حبيبه، ما تقولي تولي بعينك، راح اقوم لك بالنعال. ما تقوليش بيش تبكين حبيبه. ما ردنا الطلايب بس تجي قوة، ما ردنا ما ردنا الطلايب. ها خدي ها، احنا الاساس للملعب. الله يا كريم. زواج أبويا أربع حريم. يا الله يا كريم. زواج أبويا أربع حريم. يا الله يا كريم. زواج أبويا أربع حريم. يا الله يا كريم. زواج أبويا أربع حريم. With it, crew, drop. يابا، هن النسوان ترى يتعاجزين، هي شو راد لها البيتزا؟ هي شويه عجينه، طبعا انا مسوي المكونات مالتها، بصل وكم زيتونه، زيتونتين، هاي بس. هي شنو انا شو احتاج؟ احتاج هاي عجينتنا بعد ما اختمرت، العجينه وين اذبها؟ اعزائي المشاهدين، العجينه انا رايح وين اذبها؟ اخليها على هاي. هسه انا ما عندي هذا اللي استعمله. المبرم يسمونه. إيه، هذا اللي ناصي حتى المشاهدين يشوفون، هذا اللي ابرم به. تدلل. لكن راح استعمل هاي. يا هي شو رادلها؟ بس تعال، هن يتعاجزن. شوف هاي العجينه، باو هاي العجينه. خلينا نقرب الصوره على مود إيه، المشاهدين. هاي العجينه، هاي العجينه شو اسوي؟ اضغطها اضغطها ضغطه قويه. زينو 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 Tá bom, bora! Tchau! خالة ويا خالة، خالة ويا خالة، خالة ويا خالة. أحب. أحب أكثر شيء أن أقوم بفعل لا شيء كي لا أشعر بأي شيء.